واحد واحد هنا ماشي قاعد هات الكوره بسرعه الكوره هتجيلك على ايدك بس تتحرك كويس ارجع لي ارجع ضغط كويس حركي حركي اسرع جا ورا كده واقفه جول هات الكوره تعالي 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 اسرع ما تتحركيش مشبكه ايدك ارجعي ارجعي ها بص على الكوره الاول بص على الكوره قبل ما تتحركي تاني كويس هاي قاعد بص على الكوره كويس ها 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 كويس ها قاعد تاني تاني كويس جاي ها تاني صور تاني يلا ها عشان في الماتش الجاي كويس ها ايه كويس ها اخر واحدة ها كويس جاي كويس هاي ها ها مقفول مقفول ده مقفول اه تاني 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 كويس